فريحة روحي أكيد بردانة، شو رأيك أغلي لك شوية ليمون؟ لكن رح جيب لك مي، إذا بدك رح غسل لك وشك، شو رأيك؟ فريحة أنا بغسل. فريحة؟ فريحة أمير ضربك شي؟ ايه أمير، هي عندكم ما؟ ايه عنا. انت شو هاد اللي عمله فيها؟ فريحة يلا احكي لي شو صار، فضفضي لي شوي. أمير تعا معي شوي. كوراي أنا لازم أشوفها ضروري. أمير لسه بكير على هالشي. كيف عملت هيك شي ما بعرف، صدقني ما كنت بوعي. طيب هلأ روح وارتاح شوي بالبيت، فريحة رح تضل عنا اليوم، مشان هيك لا تاكل هم. ما فيني، بدي شوفها كوراي، لازم شوفها بعيوني واطمن عليها، كيفها منيحة ولا؟ أمير خلص روح على بيتك، روح، اثنيناتكم محتاجين لوقت. خلص أنا بتصل فيك الصبح. فريحة حبيبتي تعي نقعد نحكي مع بعض شوي. ماشي خلص على راحتك، لكن رح أروح على غرفتي. يمكنك الاشتراك في قناتنا لمشاهدة المزيد من مقاطع الفيديو وتشغيل الإخطارات لتكون أول من يشاهدها.